يا سلام الله على خير البرية. عد ما لاحت بروق السحايب، عد ما لاحت بروق السحايب، بحفل ابو ظفر نسوق التحية، بحفل ابو ظفر نسوق التحية. راعي الجود حلل النشايب، راعي الجود حلل النشايب. يا سلام الله على خير البرية، يا سلام الله على خير البرية. عد ما لاحت بروق السحايب، عد ما لاحت بروق السحايب، بالحفل ابو ظفر نسوق التحية، بالحفل ابو ظفر نسوق التحية. راعي الجود حلل النشايب، راعي الجود حلل النشايب. سلام عليكم. ارحبوا يا عيال مصر، ارحبوا يا عيال مصر، اهلا وسهلا. يا سلام الله على خير البرية، عد ما لاحت بروق السحايب، في حفل ابو ظافر نسوق التحية، راعي الجود حلال النشاية. يا ابو ظافر مساك الله بالخير، سد بالنور، وشلونك؟ طيبين؟ الله يسلمك. حفلك اليوم هو تكريم لك وتكريم لنا، وحنا زملاك واخوانك، زاملناك 6 سنوات في ثانوية تجارة المعرفة الأهلية. يوم هو تكريم لك وتكريم لنا، وحنا زملاك واخوانك، زاملناك 6 سنوات في ثانوية تجارة المعرفة الأهلية بالمزاحمية. ويشهد الله انك نعم الخوي ونعم الزميل ونعم الصديق، وانك راعي الفزعة وراعي العلية، وما جاء منك الا كل علم طيب. وهذول اخوياي فيهم اكبر مني سن واعلى مني مقام، لكنهم قدموني وانا والله اقلهم، لكن على ما قال هذا شرف لي انهم قدموني. ويا ابو ظافر هذول اخوياك من جمهوريه مصر العربيه الجميع، وفيهم زميلنا واخونا الكبير استاذ طريف البيطار من سوريا، وفيهم اخونا استاذ محمد حسن من اليمن. وحنا يا ابو ظافر جيناك مقبلين عليه، ومعنا 3 اشياء. معنى حضورنا اللي والله لو انك فاخر الدنيا نجيك، ومعنى يا ابو ظافر رمز عطا والله مو هو بقدرك ولا حقك، كانها كثير فوالله انك تستحق اكثر منه، وان كانها شوي فيسمنه المحبه والاخوه اللي بيننا. وهذا الرمز 12 الف ريال من اخوياك وزملاك في ثانويه الجامعه. والشيء الثاني اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. والشيء الثاني، هذا مني وعن زملائي قصيده، وهذه والله العظيم لو انها تكتب ماء الذهب لكتبتها. اهلا وسهلا. مرحبا ومزهر، مرحبا ومزهر، مرحبا ومزهر. رجل الرحمن شيخ القيد، مرحبا ومزهر، مرحبا ومزهر. الرجال عنده قصيده الله يهديكم. والشيء الثالث يا ابو ظافر، هذه القصيدة وانت والله تستاهل المديح ولا هو بالفاق، وانك راعي الجود وتستاهل القصيد كله. صلوا على الرسول. القصيدة نصها مصري ونصها نبطي، سامحونا. الليلة دي ليلة فرح، ليلة وناسه يا الزميل، يا الزميل ليلة وتسوى عندنا ونس الليالي لحالها، حالها مصري ومن مصر العروبة وافين ولا مصري ومن مصر العروبة وافين وانا ابن نيل. مصر الحضارة موطني وانا بعمر فدالها، ازاي مفرحشي وانا شاعر كفو ما له مثيل، ناوب قصيدتي راس الهرم وانا لها، وانا كريم بن صلاح شاعر وبعطيكم دليل. الشعر دلت كيف وانا شارب فنجان، اليوم انا بدير تهنى العوجه مزبن تدخين، شدايد لحتم الميقاف وبان رجالها، والشيخ بن شفلوت راعي الفعل باليوم المهين، نقدم عبيده لا وقفها بالحروب ابطالها، عز الله انه لا اعتزى في عزوته يبر العليل، اخوان رفعه لا اعتزى وجال المهارج.
تستاهل يا كريم. جعلك تستاهل. عد البيت عد البيت. والشيخ بن شفلوت راعي الفعل باليوم المهين. نقدم عبيده لا وقفها بالحروب ابطالها. عز الله انه لا اعتزى في عزوته يبر العليل. اخوان رفعه لا اعتزى وجال المهار جفالها. خيال تلبلها هل الردات لها بالذليل. اللي لهم في نجد تاريخ شهد بفعالها. قحطان ما فيهم ردي قحطان ما فيهم ذليل. ساس العرب قحطان وهم للكايدات اجمالها. قحطان رمز للفخر يفخر بها الحر الاصيل. قحطان هم اهل الكرم شيبانها وعيالها. عيال مضيم اللي في عايلهم شفت كبد العليل. والنعم فيهم عد من هو حج مكة وجالها. يشوش راسي بمحفل الوافين والظل الظليل. ورمي انا الغترة على كرام اللحة وزبالها.